علينا وعليك. سي زمرات، اليوم تعادل امام الجيش الملكي، درتوا مباراة كبيره، شنو ممكن تقول لنا القراءة ديالك يعني التقنية؟ اولا كان ولات معروفة على اتحاد تواركة، يعني الفرق الكبار كيكون حاضر. اليوم هذه كانت مقابله ديال الديربي، كنعرفوا ان مقابلات الديربي كطغى عليها شوية ديال النديه. اليوم كان النهج التكتيكي غالب على المقابله، لعبت في جزئيات صغار. يعني فريق الجيش الملكي مع الترسانه ديال اللاعبين ديالو، على التاريخ ديالو، يعني وقدر يسجل من ضربه جزاء. حنا درنا بعض التغييرات اللي قحمنا بعض اللاعبين اللي عطاونا واحد الاضافة في الشق الهجومي، رجعنا في المقابله، ومن بعد يعني حاولنا اننا نحافظوا على النتيجة ديال التعادل، لان كتبقى نتيجة ايجابية بحكم الظروف اللي كندوزو منها، وخاصة جوج ديال الهزائم اللي كانوا غير ما كنستحقهمش. ولكن اليوم ما يمكن لي الا نوه المجهودات ديال اللاعبين وعلى على الروح ديال المجموعه، لان بهاد les qualités هادو باش نقدروا نخرجوا من هاد المأزق ان شاء الله، ونحاولوا اننا نصوفيو الفريق ان شاء الله. سي زمرات، اجواء رمضان، كيفاش الاشتغال في هذه الاجواء؟ والحمد لله، هذا شهر مبارك سعيد ان شاء الله، الحمد.